Hi everyone, I hope you're doing fine. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبايبي التلاميذ الأعزاء، جميع ال followers، إن شاء الله تكونوا كامل bien وبخير وبصحة جيدة. Okay, so أنا مع الثانية متوسط، révision مليحة. إذا قدرني ربي تلاميذي نحط لكم جميع المستويات، okay، هكا باش نكون منصفة مع الجميع. Okay، سنة ثالثة متوسط، دوكا نعطيكم فيديو شباب بزاف بزاف، okay، بعد هذا الفيديو. Okay، صح، يلا، واللي طلبوا ال reported speech اولى ثانوي، دوك نحط لكم ال reported speech. كيف كيف الادبي، دوك نفهمكم القصة ونفهمكم بعض الدروس، okay، قواعديا ان شاء الله، يعني نلحق اني نحط هذو كامل. Okay، يلا تبعوا معايا هنايا. سنة ثانية متوسط، هذا تلقوه رابط PDF، تطبعوه وتحاولوا فيه ومن بعد تجيو هنايا تريفيزيو معايا الفضل تاعكم. Okay، يلا، عندنا حوار هنايا، okay، حوار، صح، نشوفوا هذا الحوار وين where، يعني وش في الموضوع تاعو. Okay، يلا نقولوا بسم الله، نبداو على بركة الله. Okay، صح، دنيا، الحوار بين دنيا ويوسف. Okay، good morning يوسف، I want to prepare كارانتيكا. اوه، كارانتيكا يعني كارانتيطا تاع الغرب. Okay، هي اسمها كارانتيكا، بصح نحنا نقولوا كارانتيطا، كل واحد واش يقولها. For lunch. Okay، هاو العنوان نتاع الحوار، كارانتيكا delight. Okay، so يوسف: good morning sister، مرحبا اختي، let's take a look at the shopping items we have. قالت له خلينا، قال لها خلينا نلقي نظرة على shopping list تاعنا، okay، واش فيها باش نجيبو. دنيا: are there any eggs in the fridge؟ قالت له دنيا هل هناك بعض البيض، any eggs in the fridge؟ صح. يوسف: no, there aren't any, but there is some milk. قال له، قال لها هنايا ما كانش any، ما كان حتى بيض، ولكن يوجد some milk. Okay، some جملة normale نستخدموا فيها some. Okay، اسنان نكبروا شوية برك هنايا، up، صح. دنيا: how much milk is there يوسف؟ قالت له شحال من ال milk يوجد؟ Okay، there is some milk, half a liter، يعني نص لتر نتاع الحليب. دنيا: go to the grocery، قالت له روح لل grocery، البقال هو grocery shop، please buy some eggs and a bag of milk. قالت له جيب لنا شوية بيض وجيب لنا شوية bag of milk، يعني علبة نتاع حليب. How many eggs do you want me to buy؟ How many eggs، علاش how many؟ خاطش راهو eggs، okay، اسم countable noun. I need seven eggs and I need few coriander too. Okay، قالها بغيت سبعة بيضات، وال coriander هو اسمه هذاك الحشيش الاخضر. Okay، we need a lot of juice for dessert too. قالت له روح جيب لنا juice، يعني ال jus عادي، لل dessert، اللي هو ال dessert اللي هي الحلوى او الكيك ولا or so on. صح، نروحوا لل activity 1. Activity 1: choose A, B, C or D to complete. Choose يعني خير او اختر، اختر، صح، to complete the following sentences. The text is، النص هو، est-ce que النص ايميل؟ لا لا، ماشي email. Blog؟ No. Dialogue ولا a letter؟ صح، نشوفوا هنايا النص، وشنو هذا النص؟ هذا النص عبارة على حوار. Okay، حوار، ها هو dialogue عادي. Okay، so here نديرو dialogue، هاي الإجابة ال correct. There is a lot of milk, some milk, no milk, much milk. نروحوا للنص ونشوفوا est-ce que كاين ال milk ولا لا. لا، هنا كيسقساها how much milk، ها هي how much milk، استناو، how much milk is there؟ واش قالت له هي؟ قالت له there is some milk, there is some milk, some برك. صح، نروحوا هنايا ونخيروا some. Milk. Okay, excellent. أحسنتم تلاميذي. دنيا needs، دنيا needs 4 eggs، 5 eggs، 6 eggs، 7 eggs. هاي هنايا دنيا راهي بغات 7 eggs. هاي okay، اذا هنا نحطو 7 eggs. هكذا نحلو الاخر ال sujet تاعنا وتكون الحل صحيح، نجيب العلامات كامله. هاي تبعوا معايا هنا يا حبايبي activity 2. كملوا الفيديو للاخير، كمل الفيديو للاخير يا تلميذي وما تملش باش تفهم واش راني نهضر، باش كتجيك حاجة صعيبة في الفرض تاعك يعني تنال منها وتجيبها صحيحه. صح. answer the following question، اجب على الاسئلة التاليه. are there any eggs in the fridge؟ هل يوجد اي بيضا في الفريجيدار؟ Are there، شوفوا السؤال بدا ب are، اذا نقولوا yes there are ولا no there aren't. Okay صح. شوفوا هنايا شا قالوا are there any eggs in the fridge؟ no there aren't. برك no there aren't، نحطوا هنايا no there aren't ولا are not. Okay، aren't هذه راهو اختصار تاع are not. صح. ها هي are هذه ترجع هنايا، مفهوم؟ قال لك are there، راح نقولوا no there are not ولا yes there are. how much coriander دنيا needs؟ شحال من هذا coriander needs؟ صح، ال coriander هو هذاك الحشيش الاخضر، okay، معدنوس ولا ما باليش عليه وشنو l'essentiel. اذا تلاميذي نكملوا هنايا. Okay، so coriander هذه قلت لكم باللي هو الحشيش الاخضر هذاك، الدبشه راح نقولوا l'essentiel. How much راح نقولوا، ها في النص مكتوبة a few، هاي few برك شوية برك، هاي باش ما تقولش miss راني ما نعرفش ولا، هاي few few. Okay، اذا راح نقولوا هنايا دنيا ولا she، نقلبوا دنيا هذه she needs. Okay، she needs few coriander. Okay، ولا few بركه. Okay تلاميذي، لاش ما كتبتوش coriander؟ هذه صحيحه. Okay صح. Match the words in column A with the equivalents in column B. صح. Many بزاف. Okay، a lot of هاي بزاف. صح، ها كثيرا كثيرا. Few شوية، ها هي some شوية. Okay، قليل، ها قليل. Cook يطبخ يعني يطهو ولا يحضر، ها prepare، ها يحضر يحضر، هنايا يطبخ يطبخ. Need يحتاج يحتاج. Want كيف كيف يحتاج، ها يحتاج. Okay، excellent. نجيو هنا يا تلاميذي activity 1 في ال mastery of language. Supply the punctuation and the capital letters where necessary. صح. Supply معناتها ضع، ضع العلامات الترقيم وال capital letter يعني الحروف الكبيرة. Is نحن قلنا في أول الجملة لازم تكون capital letter حرف الأول. Is there any tuna علامة استفهام. Okay، هذا مكان، ها تجيب النقطة تاعك كاملة. Activity الاخر fill in the gaps يعني املأ الفراغ with the suitable words مع الكلمة الصحيحة أو المناسبة. Match many is are. عائشة wants to buy chocolate chocolate chocolate. عائشة wants to buy chocolate. أول حاجة هذه جملة عادية تسمى any، ما كانش any. صح. عائشة wants to buy much chocolate، ها much much خاطش هذه uncountable noun. There many apricots in the tree. صح. There are many، ها. There are many، there are many ماشي there is many خاطش جمع، many جمع. صح. I want to sell Many عفوا، many potatoes. Potatoes countable، نستعملوا معاها many، خاطش many تلاميذي تستعمل مع ال countable noun، okay، وال much تستعمل مع ال uncountable noun. دوك نحط لكم واحد الفيديو تلاميذي مور هذا live درتو في الفيسبوك. اللي بغى يتابع في الصفحة تاعي، راني ندير فيها لايفات بزاف، خاطش في اليوتيوب ال qualité شويه، okay، ماشي كيما الفيسبوك. Teacher مادي، اكتب Teacher مادي فقط في الفيسبوك، تخرج لك الصفحة تاعي. حط لنا follow، يعني متابعه، وتابع، okay. غادي تلقى واحد ال live شباب يهبل نشرح فيه في ال countable وال uncountable. هذه تغنيك عن جميع الملخصات وعن جميع الشروحات، صح. There much rice in the bucket. درك هذه much بزاف، est-ce que نقولوا there are ولا there is؟ نقولوا there is، okay، نقولوا there is، خاطش there is هذه تستعمل مع ال uncountable noun، okay، uncountable noun. يعني شرحتها there is و there are و bla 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 et tout، okay، صح. شوفوا هنا يا تلاميذي، هذه المراجعة بعدها تلقوها في الفيسبوك، okay، live، صح. دوك نحطه لكم. شوفوا، there is نستعملوها مع singular ال countable nouns، بصح حيكون singular ماشي جمع، كيما box، apple، ونستعملوها مع ال uncountable lemonade، lemonade، yes، lemonade عفوا، milk، etc. بصح there are تستعمل مع ال plural و ال countable nouns، okay. نقولوا there are boxes، okay. بصح there is، نقولوا there is much sugar، okay. ما نقولوش there are much sugar، نقولوا there are many potatoes، okay. نجيو هنايا لل activity الاخرى. اذا نجيو هنايا activity 3: write the following words in the right box according to their final s، صح. هنايا تلاميذي ال s وال z وال es هذه خاصك تكونوا حافظين، يعني اللي يجوا في ال s واللي يجوا في ال es. اللي ما تلقوهم لهنا لهنا، لا منا لا منا، حطوهم في ال z، okay. نكتب لكم الحروف هنايا. اذا هام لكم تلاميذي بوتوكوث بوتوكوث بوتوكوث، okay. الفاء هذا غادي تكون gh وال ph، ولكن هذا ينطقوا ف ف، okay، ف عفوا. بالنسبة لل es عندنا ch، sh، double s، x، g e، c e، okay، صح. نروحو نديرو، قلنا onions، ال n هذه ما ذكرتها لهنا لهنا، اذا تحط في ال z. Carrots، ها هي t، اذا في ال s، carrots. Cabbage، cabbages، cabbages، cabbages هي cabbages، okay، صح. g e هذه ها هي es، اذا نحطها في ال es، okay. Eggs، الجا هذا ما نطقناه، ما ذكرناه لا في ال s لا في ال es، اذا z، okay حبايبي، excellent. نروحوا هنايا التمرين اللي بعده. هنايا وضعية ادماجيه. شا قال لي؟ قال لي هنايا context: كوثر and وصال want to prepare couscous، صح. كوثر ووصال حيديروا لنا الكسكس، صح. Complete the dialogue. Support، عندنا many، much، some. قالك هذو استعملهم باش تعاون روحك في هذا ال dialogue، okay. صوروا الحوار تلاميذي، ولا دوك نبعث لكم الرابط فقط، okay. حاول وحدك ومن بعد نروح للحل هكذا، صح. هنا يعطيك كيف كيف shopping list. عندنا 6 onions، one slice of lamb meat، يعني شريحة من لحم الخروف، oil زيت، 2 kilos of carrots، 2 كيلو زرودية، butter الزبدة، 1 packet of couscous، صح. هنايا how many onions are there؟ يا تلاميذي اروحوا معايا باش نديروا الحوار مع بعضياتنا. انا حليته، okay. So راح نديروا نفس الحوار اللي في النص. How many onions are there؟ قال لها how many، راح نقولوا there are 6 onions. ها هو هنايا قال لي 6 onions، okay. شوفوا الاجابة هذه yes there is، yes there is. ثم السؤال راح يبدا ب is ولا are؟ بما انه there is راح نقولوا is there. Is there any lamb meat؟ حيقول لك yes، there is one slice of lamb meat، صح. كوثر، وصال: no، there isn't any، it's empty. على من تحكي؟ تحكي على الزيت، هي فارغه. Is there any oil؟ Is there any oil؟ دائما في السؤال تلاميذ نستخدموا any. هذه any، ها هي any، any، any. ما نقولوش some، نقولوا any، okay، صح. وصال: no، there isn't any. ها قالت له there isn't any. It's empty. إذا حبيت أنت تزيد حاجة واحدة أخرى، راح وصال، yes، كوثر وش راح تقول للوصال؟ راح تقول لها go to the grocery shop please، buy some oil. okay، صح، excellent. okay، يعني روحي جيبي لنا زيت، okay، 1 bottle ولا 1 liter، okay، زعما لتر تاع زيت ولا، okay، زيدها normal، صح. شوف هنا، كملوا هنايا. هنا شوفوا there are 2 kilos of carrots. راح نقولوا there are 2 كيلو. هاني غلطت، نزيد هنايا تلاميذي. شوفوا، بما انه there are مش yes ولا no، ما نحطوش السؤال ب are. لا لا، هذا غلط، okay، غلط. هيا صلحوه. راح تقول له هنايا how many carrots do we have؟ ها، do we have، do لا لا، how many carrots are there، عفوا، how many carrots are there، يعني شحال من الزرودية يوجد. how many carrots are there؟ okay، are there، how many carrots are there؟ راح يقول لي there are 2 kilos of carrots، يوجد عندنا 2 كيلو تاع زرودية، صح. شوف هنايا there is، دائما السؤال كي يبدا او الاجابه تبدا ب there is ولا there are، السؤال راح يكون ب how many ولا how much. بما انه there is راح نقولوا how much، there are how many. okay، there is some butter، how much butter is there؟ there is some butter. okay، صح. how much couscous is there؟ there is one packet of couscous. وان شاء الله يكون الحوار يعني سهل ماهل عليكم، فقط عاود répéter répéter. okay، ودوك نحط لك ال live نتاع الشرح any some دنيا كامل باش تفهم bien comme il faut. فقط اذا ما كنتش مشترك في القناه، شارك وفعل الجرس، وماذا بينا تخلينا like للفيديو اذا عجبك. يعني حبايبي، نقول لكم في امان الله، see you next time ان شاء الله، bye bye.